لا، مازال ما داروا التمثال تاع اللي دخلنا الاسلام لهنا. من هو خالد الذي هزم الروم وهزم الفرس وهزم ما تعادل امريكا واوروبا؟ واليوم اصبحت الكل تتبع من تتبع. اللهم انا نبرأ اليك. انا انسان جاهل، احصي الله عز وجل، احصيه احصيه، لكن لا ابرزه في الوحدانيه، لان الاصنام حطمها الرسول وهو سيد الخلق. الا واتقوا الله. والله نجي نزوركم بزاف، نحبكم القبائل، كما اعرف ان في تيزي وزو اكثر زوايا تخرج منها اكثر ائمه العلم، اهل السنه والعقيده. نعم، وللاسف اتاسف والله العظيم، غير انا انسان جاهل، والله يا اخواني غير انا انسان جاهل. اسي ربي mais شنو علاج؟ الرسول صلى الله عليه وسلم واش قال؟ رايت عمرو بن لحية جراء معه في النار اول ما بدا الاصنام. ما زلنا حنايا شويه في كل فكر، شويه في الراس يعاود يولي الراس. ما راحش الدرجه هذه خو. تقول ربي يا اخو معنا كاع. والله لا اخشى في الله. خاوتي نحبكم في الله، mais وشنو ماشي كون هكذا. عارف شنو ربي سبحانه هاكاش منها كاع. لا خير الوداع الى مت، ربي يرحمنا. روح روح وخر ابني وخر.